أيتما ديستما السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم ديتنا تكليت يضنين حل فيديو الجديد. دائما حلقنا نون فانديليس عالم زينة اتمنعكم ديال في الفيديوهات الصح لهنا تكون ما ترشم تلونيش كش مربي رمضان اسعدي امباركي الصح لهنا يا ربي. غصدر ديدون بارطاجيح كران المملحات ان شاء الله راه نسكر المملحات الحلو. ما تجي بنادم حتى بلا نصح رمضان ان شاء الله. الطرق كانين مبتكرة كان بسيطة اللي صرت نتيسكر بنادم بلا نتمرة. تبعي دي طريقة د المقادير هادو نتوما يكون يعجب الفيديو هادي يكون يسوس ما تسكميا لايك تبارطاجي مع الاهل الاصدقاء النون. ديم دوكا النون بحال الواتساب بحال الفيسبوك جميع المواقع التواصل الاجتماعي. كنا نجح غير هاد الفكرة او الوصفة الطريقة. اذا بسيطلات اللي راه نسكر كان تين الدجاج حلوين، بمعنى تين الدجاج ميمنين ورقانت مالحه ورقات المهم رقنت تين الدجاج ميمنين، ولكن ولا داس نحنك السكر داس نحنك تمنت الليمون. راه نحتاجو كيلو ونص الدجاج فولوس الناوي. من الاحسن هكسيلي يخلط ادوري غير الصدر ولا غير الفخاد الدجاج وحده. المهم خصها افولوس كله ولا نصو فولوس، المهم يخلط ادخلت تفيانس راه سنق العطريه راه سنق سكنجبير راه سنق الخرقوم راه سنق تيسكرت راه سنق يمكن تيسنت راه سنق يمكن الكمون راه سنق العطريه المروزيه نفلوس راه سنق امان هذا سورنق ليدام ابلا الوقت يتشحر مزيان غير كاد اللي تنايم يتشحر مزيان حوامنا اللي سنيقه باش راح تكشم المرقه او كنت نتفيان الدجاجه تيميم يحيس نتقى الزيت من الاول ورا تجا الزيتان العطريه تكشم فلوس ولا تكشم تيفيه بصفه عامه. غير دريسني نص الكاس من الزيت العود وانا راني سيك زيت لسيوريغاست الزيت العاديه ريت حيميك وظالم وكان اجحت اينوا ديميك ظالم هاتيني 100 كيلو وظالم رسول نحت الجوغان من بعد راه نسول من كاس صرت نحت الجو ريسني كرا القزبور المعدنوس تقريبا سنت المعالق مقورنين صافي نقل في الخيران نجد اركي حنوه غير اللي تزرم غير هذا الدجاج نحينوا راه تنحيد سكران الطبسيل ما حيتبرد باش تقولو نبي في ميك ديميك وكان المرقه اللي تزرم هذا داس نزايد ازاليم اللي درنا حلان غير اللي صاوني نحكي له وظالم نحتاج جا الوصفات كيلو ونص الدجاج وفلوس كيلو وظالم يقدر ان اللي مريني هذا ظالم كيلو يقوت ولكن هذه راه تزرم بحال الاخر كيلو ظالم مش كرا ديك سيغور ديك سيغور بلا يمكيك صافي ارنتاوي اختاد اللي تزرام ازاليم هاد اللي تزرام نتاور كي توقف صافي من ناحيه دقيتي فوق لي دام هذا تزرام صافي هاتي وسو قيس لان ومان راه دقيس حيد حكرات المعالق مقورنين من بعد غالي يقول راه قيصر صحيه تقليت يتقليت تقاد باش هذا تسمون الخليط انا دحينش في نفس الوقت هذا حيك زدو كان هذا حوريقه غير المرقه. وانا رانا زايد سناب تكرات قلاليتين زمان زايد نقود نتقلي تقريبا نحن كيلو ونص حتى 6 ولا 7 تقلي. يا تقلي تلقى كافيه حتى مدلو رحم لينا تقلي حلب سطيله هاتي ممكن يكتفي غير سياد تقليت باش تحت تسمون الخليطان ردناوي الرابعه اللوز غير اللي تناي من اللوز راه نتقلوح الزيت يبرد تقلو مح الزيت يحمان باش تكشم تنويت يحمر يقاون غير اللي ترام من بعد راه تنزل تحمس تاك نطحانه الضو غير اللي تزرام يفيق غير كاد دونو لي العجين باش الوقت اللي شتا بنادم البسطيله رقيسي يشتا اللوزان يهرمشن رقيسي يكا يا المذاق بهرين ميمن وانا رانا تز مزيان يزتو رقي المشكل. من بعد رد دويح القرفه راه دازكح المعلقه القرفه ورا عمان وانا رانا يسي زايدين القرفه يزايدن وانا يوري رانا ريسي تقريبا رانا نص المعلقه شكور طعم رانا نص المعلقه مقورن راه دازكح نيكي تمنت الليمون حل بلاصه السكر ارتكيس تاشكا يا سلام
مذاق قنص لا يعلى عليه، زعما نتمنى خاص تقيس تجرب. سنات إني كرات المعالق مقورنين نتمنت طحورتي كانتين الليمون رز هكا المذاق رائع. صافي من بعد ارتسح اللوزه درت السكر حتى يكورين 12 غرام تلقى كافيه. الدجاج هاتي وسيحتي دبيحت كلش المقص راه هكا تقديتي فول كاين الدجاج وانا رانا تبيت الموسبيت ماشي مشكل. رست كاع ازالي ملي يخلط تقليت لي هاتي غير كدا تزرم راه تسقى حتى هو نيضني اللي حيد هاتي وغاد علاش اللي تحيد حشكو الا داري الغرض حل المرقايض غير كان اللي قال لي دم باش اديورت ايورت الدجاج يوري نشف الوقت اللي تبي الحلب ستيلا راه متبين الا قيتي مي كيك اللي دام وتقور غني كان الفكره انه ايسنك مي كي كانوا ظالين يخلط المرقه. وكان قالت لي دينت القرفه معلقه من الزين. القرفه دائما جد القضيه ديال العطريات توليني انت كداريت ري مدي بنادم الحجر تيزر رايسس كاع غير لي تيرا ولا يخصي سولي زايد. وكان هاد التشكيله ديال تغلاد المونتاج. بالنسبه للمونتاج وانا راه نستي كنحل البسطيلات مزكي كنين بارا قبل المونتاج نتسي الورقه البسطيله تقريبا ردنا وين نص كيلو الورقه البسطيله. الطريقه اللي راه داون الملح هكا اللي سنتبي الورقه هاتي راه كيست تستغل متورق يعني ما عاد تسكر مسنات البسطيلاتين حيا التوريق راه كيست تسكر مكرط البسطيلاتين. اسيس تستفاد حمستك التوريق تدور ضيعه. الطريقه هاد تلقى باهره عمليه. تبيت على 3 زود ديال تسكر الدائره الورقه البسطيله تبيت على 6 طروفه. وانا رانا باهره يسكر لي ميني بسطيله الميني اللي مزكي كنين هاتي تسكر تسلك كادراد ارتكي الحجم مزكي كني فول كاين باهره بالنسبه من اللي ريسك منو تغمسيوين هاتي ريسك الحاجه متصين باش يكري قتيان زود درك المناسبه ولا تسكت منو تغمسيوين باش هكا مضين مد الاخيران ارتسكرت الحاجين الزين. وانا رانا يسكر الموين هذا ريسكار جدني تقطع اللي تاخذوا لي تحت سمون حنيكي ولا غير كران تسلقورتني كران نغايد البواطه ولا كرا الحاجه تسلقورتني كران وجاج ترتك نفس العبار. صافي نتاوي قرن يخلط دوامان ارتيس نتلصق الورقه البسطيله من بعد نتقن دريت الفكره غير بالنسبه هذا حنور طغي بالنسبه هذا حنور طغي ماشي اسم الورقه حمستك اللمو اللي حط نصبرا وسيحدني كاين البلاستيكه البلاستيكه كان اليمونتير كانتي الماكله شكش محس الكادرات باش هي ترخوده تدقيس طيح اي سلور شقو دهن حل الورقه دائما سيميكن الزيت التسيحه تزران تاكور تاع برح نتقيت 12 غرام. من بعد درت كاع الحشو الدجاج غير كاد اللي تزرا من المثلثتين هذا تنزمزي يا ريت كاع العكس نوايا باش نستغل غير لي قيسي مقورن دابا باهره وضيعه الورقه. صاتي غير تزرا ما قرني خلط ندوامان هركي حيقا غير زود قرن لي نروي وزكيف صفرت نتاجات نتلصق طوريق النح باش هذا حتفك طوعه تقن هذا حور تمرات حل المونتاج. صافي راس نتد باش هذا حتمز الفورمه المول اللي حتنيقه ارتد صافي سكن جبود الميكا راح ديكيس تكيس بكل سهوله وراه ديس نتمرات ولا والو تستمر غير دار كيقول لكم ملح البسطيلات اللي داري لاني وكان نزري لدينت الطريقه اللي نتنويت نس د الديكورنز.
صافي قعدت الزرام غير اللي كله نسالة ارد نتاسي البستيلان ارد نبكوت ولا كراو كشوض ولا كرا نتسقنيت ولا كرا الحاجة يسديد باش هذا حورتو في الورقة هذا حورت تخسر الفورمة البستيلة ولا لي ميني بستيلة ولا بستيلات صغار ولا ماشي نستينين. من بعد درت تسيح تمنت الليمونة تسرغح اسيس دهانح البستيلة ميني بستيلة حيكي ارست تقاح اللوز يفيلي حمر. من بعد ارست تروشح كرا والمايزينا وحل بلاصة السكر كلاص ارست تروشح مايزينا باش يتفك يتفك الديكور نص سكر كلاص شكون الريحة داز قاع السكر وكان ريحة داريتي لي الديكور ملي الحكي وكان رسم تروشي مي كيك المايزينا هاتي ورا قيتي تبين. اتمنى كنت تسوسم الوصفه هذا درت الثوم ادحت شجعه محلقه نانح ارتكليت يدنين احتنا ربي حل الفيديو يدنين وجيكني لهنا راحت والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.